منتجات العناية بالجسم اللي مستحيل نستغنى عليهم سواء كان صيف ولا شتاء. شريتهم وجاوني غير ب200 البنات. الحاجة الاولى كريم واقي ضد الشمس، كنت نستخدم في la marque Vichy، كملت لي ما لقيتهاش، شريت هذه نجربها ونرد لكم بالخبر. الحاجة الزوجة كريم صابرينال، هذه مزيله للروائح الجلدية ضد رائحة العرق البنات. شوفوا نستغنى على كل شيء إلا هذه، ديريها مرة ما تدوشيش 4 أيام 5 والله ما تجي فيك ريحة العرق. هذه أنا استعملتها وعن تجربة، استعملت الكريم الغالي الرخاص وهي لقيت عليها النتيجة ما شاء الله، دايرة 15000 20000. كريمة تشققات القدمين هذه ثاني كل ما تكمل لي اللي قليل عاود شي واحدة أخرى، وكي تجربوها تشوفوا الفرق من أول استعمال. كتعيكم يولوا تحت كيما تاع البيبي ما يقعدوش حرشين هكا، المهم روعة. هذا كريم زيت جونسون كان عندي في ال rose، شريت في الفا عجبتني ريحته، نستعملها بزاف في le corps تاعي، في اطراف الشعر، كي نبغي ندير les masques، المهم نستعملها بزاف. لا بغيتو استعمالاته كتبوا لي تحت في les commentaires. شريت هذه دور في بلاصة المخمريه بالحليب، كانت عندي درتكم déjà عليها فيديو، كملت لقيت هذه اول مرة نشوفها، كنت نستعملها ونعطيكم الخبر. وهذا الاخير شريته عجبتني la couleur تاعه، ساعة جاية transparente.